امر الشيء اكيد المرتجل على هذا المايك. عمكم الكاسر صدام النسخة الاصلية وعلى البيت عمكم السحاب المنبجي يا بعد عمري. اصعد مخوات المليوك افريقات حماوي القبال يعدم والقضيب. اصعد اقل من يوكل مسمين بروح اختك ابو احمد السوري. ولليوم راح انيج اختك يا اخي الشرموطه وان يسموني قائد قبيلة 717. روح اسمع بصمات اختك كلها الاطشاخ القحبه ادفع بتنزلمك الفوق 16 17. راح انيج اختك بالحرش، راح انيج اختك وعلى طيز اختك امد افرش. راح انيج اختك يا اخي الشرموطه ودك طيز اختك المرش. راح انيج اختك واحرق لاختك العرش ولك ابن القحبه. الصعد اقل مني وكنت مسميني بروح اختك المجنح الحموي. ولليوم راح اني شفتك ورا البيازه، اني شفتك واكل عليها البرازه، اني شفتك وقت العازه ابيك طيز اختك حتى العكازه. اني شفتك يا اخي الشرموطه وكنت طيز اختك حتى الالمازه. راح اني شفتك يا اخي المنيوكا يا غنازه، اضرب عيري والقد وطق اختك حتى يا اخي المنيوكا الغمازه. ولك ابن القعبه.